600 g de crème fouettée, 500 g de lait, 400 g de jaune d'œuf, 400 g de sucre semoule, 25 g de gélatine et 5 vanillés. Ajoutez le jaune d'œuf. Le sucre semoule, un peu de lait, Maintenant, on a cuit le lait jusqu'à l'ébullition. Maintenant, faire la gélatine de l'eau. نديرو الباء جيلاتين في الماء، ما يدوبش بزاف، ما نخلوش بزاف ولا ما يكون بارد. دابا ما ايبونجي لا جيلاتين، ما نخلوش بزاف د المدة، غير نحيدوه باش يبقى شاد الجهد ديالو. ها هو دابا مزيان. كنخلطو الخليط ديالنا باش ما يطيبناش البيض. on a mélange on a fouetté le mélange pour ne cuire pas le jaune d'œuf. كنتسناو الحليب يطلع الغليان اللي هي l'ébullition. on ajoute le lait jusqu'à bien ébullition. كما كتشوفوا دابا هو قرب يطلع. كنخلطو مزيان. jusqu'à l'ébullition. et voilà هو طالع. on ajoute le mélange. كنخلطو في الاول بالزربه، ومن بعد تنبقاو نخلطو غير بشويه باش كتطلع لنا الحراره شويه ديال الميلونج ديالنا. كاين اللي كيعبرها بالترمومتر حتى 85 درجه، ولا كنا 85 دوغري، و كوير انا ناب، ولا كوير حتى لا ناب. لا ناب هي لا كاسرول جينا بحال هكا في لا كاسرول ولا في لا ماريس. تتقيس داك بصبعك، كتشوف داكشي خاتر في الجناب ديال الكاسرولة ولا في لا ماريس اللي ديالك. كنبقاو نخلطوه هكا حتى كيختار الخليط، وكنطفيو عليه. ابخي ستوبي لو كويسون on ajoute le gélatine. فاش كنحبسو الطياب كنديرو الجيلاتين ونزيدو الفاني. on ajoute le vanille et laisser refroidir. كنخليوها تبرد مزيان فشي بلاصه، عاد تنخلط كيما هكا. كنزيدو الفاني باش من بعد نخليوها تبرد. تلقاوها في شي صحن كبير تبرد فيه على خاطرها، حتى ملي كتبرد عاد كنزيدو نخلطوها مع لا كريم فويتي، لا كريم شونتيي اللي كنطلعوها غير شويه باش كتولي فويتي، ما نطلعوهاش بزاف. غفوادير كما شفتو لاباري ديالنا بافاروا بردات. on ajoute la crème fouettée، crème chantilly fouettée. نزيدوها شويه بشويه، جوج او ثلاثه ديال الضربات. كي شفتو مع هاد الحجر الصحي شريت لا كريم فريش ولقيتها قصحت ليا، واخا طلعتها فويتي مبقى صحه من الاول. المهم ماشي مشكل، واخا كنخدمو بها نطلعوها. كريم فويتي هي كريم شونتيي. فاش تكون عندنا قطريه كريم فريش. فاش كنضربها واحد شويه كتطلع غير شويه كتسمى فويتي، وفاش نطلعوها بزاف كتسمى كريم شونتيي. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كريم فويتي كتسمى كريم شونتيي ديك الساعه. اللي كتطلع بزاف واللي كتطلع غير شويه كتسمى فويتي، وهي في الاصل راه كريم فريش. دابا كما شفتوا انا استعملت الفوي، ما كنستعملوش فيها الفوي، انا استعملت الفوي لان الكريم عندي طالع بزاف.
غادي نحاول نفوت انرجيكمون دابا باش يعني غادي نجرب فيها شويه باش تلصق بعضياتها، ومن بعد غادي تطلع ليا. ملي كتكون عندكم لا كريم طالعه بزاف هذه الطريقه ديالها. وغادي نصايبو بها بافرواسون شوكولا، غادي تخدموا بها بزاف د الحوايج، تخدموا بها الصواري، تخدموا بها لي زونطرومي، تخدموا لي زانديفيديال، تخدموا بزاف د الحوايج اللي غنوريكم تصاورهم ان شاء الله. وتكون شي حاجه زوينه ان شاء الله، وصون شوكولا يعني غادي تكون رخيصه. بغيتي تزيدو الشوكولا تزيدوه، يعني تزيد بها الشوكولا، تزيد بها فرومبواز، كتزيد بها الفرومبواز، تزيد بها اي ديسير تخدم العبار ديالو وتعطيك داكشي اللي بغيتي. وحنا دابا كنخدمو بافروا بيضاء، بافروا سون شوكولا بلا شكلاط. من بعد ما درنا الكميه كامله ديال لاكريم فويتا ها هي طلعت كملات مزيانه. ممكن دابا نخدمو بها اي حاجه كما قلت لكم، صواري انديفيديال، انطرومي، اي حاجه.